هذه المكنسة الكهربائية المنزلية. السلام عليكم ورحمة الله. طريقة تنظيف الفلتر، فلتر المكنسة الطريقة. أول شيء ندور بروش خشن هالطريقة، يعني نحافظ عليه نمسكه زين على أساس إن هالبلاستيك ما يتكسر، ما نستخدم العنف. بهالطريقة لين ما ينظف زين ما زين. بعد فترة نفتح من هذا المكان هذا ونطلع البلاستيك ونغسله. شو كيف الطريقة؟ هالطريقة بكل سهولة نفتح نطلع البلاستيك على اساس انه ما ينكسر، نحافظ عليه نغسله.